أعزائنا المتابعين، اليوم عم نقدم لكم حلقة استثنائية. ليش هاي الحلقة استثنائية؟ لأنه معنا سيارة تنتمي إلى عملاقين. العملاق الأول شركة MG البريطانية التاريخية المعروفة واللي بيعود تأسيسها لسنة 1924. أما العملاق الثاني واللي هي شركة سايك موتورز الصينية اللي هلأ بدورة بتمتلك شركة MG. ليش عم نقول عن سايك موتورز انه هو عملاق؟ لانه سايك موتورز بيحتوي على اكثر من 20% من مبيعات السيارات بالسوق الصيني، زائد انه عنده اكبر مصنع على وجه الارض. خليكم معنا لنحكيكم اكثر عن تفاصيل هاي السيارة. السيارة اللي معنا اليوم من شركة MG هي سيارة MG6. هاي السيارة هي سيدان متوسطة الحجم اللي هي كومباكت سيدان. عندها عدة منافسين بالسوق بعالم السيارات، من أهمهم الهيونداي الانترا، مازدا 3، تويوتا كورولا إلى آخره. لكن شركة MG بتعتبر إنه هاي السيارة تتفوق على منافسيها لأنه مكسورتها الداخلية وخصوصا الخلفية أكبر وأوسع من منافسيها. على كل حال هذا الشيء طبعا حسب قول MG، وهلأ خلال تجربتنا حنشوف إذا هذا الكلام صحيح أو لا. نبتدي معكم من الشبك الأمامي تبع السيارة. الشبك الأمامي اللي هو بيحتوي على هوية MG. هاي الهوية الشبك يدعى عليه اسم ستار رايدر. طبعا الشبك بيحتوي لوجو الMG التاريخي والمعروف. لايت الامامي كمان اللي هو LED، واللي هو ذات طابع في سيجنتشر من شركة MG، لانه بتقول شركة MG انه هيدا اللايت بينتمي لها كديزاين لانه هو انسبايرد من لندن اي المعروفة الشهيرة. كمان من مميزات او من صفات هذا اللايت هو ادابتيف لايت، يعني هو عباره عن لايت بيمشي مع اتجاه السياره، يعني في حال انت اتجهت الى اليمين بيتجه اللايت بالليل، طبعا عم نحكي الى اليمين، واذا اتجهت الى اليسار كمان بيحرك الى اليسار. كمان معنا من الاسفل هون عند البمبر الامامي عندنا شبه فتحات بديزاين من الكربون فايبر. هذا ديزاين فقط، منه كربون فايبر حقيقي. حتى الفتحات كمان منها حقيقية، بس انه لتعطيها طابع رياضي. طبعا في عندها الديزاين موجود عليه كمان خطوط من الالمنيوم، البراش الومنيوم اللي هو مثل الالمنيوم مات. وعندنا طبعا السيجنال اللي هي الاشارة الجانبية اللي هي مؤلفة من LED. من الاسفل في عندنا الفرونت سبويلر اللي هو كمان مكون من الالمنيوم مات ليعطيها طابع رياضي اكثر، وكمان بيساعد على موضوع الفرونت ايروداينامكس تبع السياره ليعطيها ثبات اكثر عند السرعات العاليه. بالخلاصه طبعا تاتشات الكروم اللي قلنا عنها، والجريل الاسود، والسبويلر الالمنيوم مات مع اللون السيارة الأحمر. طبعا هي متوفرة بغير ألوان. إذا بتلاحظوا معنا هيدا الديزاين قديش هو هادئ وإليجنت أنيق يعني، وكمان ذو طابع رياضي. فبشكل عام تصميم السيارة أو ديزاين السيارة جدا مريح وجدا خفيف، وجدا بالوقت ذاته كمان بيعطيك طابع من الطابع الرياضي. بعد ما خلصنا عن المقدمة خليكم معنا لنفرجيكم تفاصيل أكثر عن الجانب تبع السيارة. من الجنب عندنا اللوي ويلز بمقاس 18. طبعا هذا مش ستاندرد، في عندك الاوبشنز الثانية. هي السيارة اللي معنا اليوم هي سيارة فول اوبشن، فلذلك هذا المقاس في طبعا مقاسات 16 وفي 17، وحسب طبعا الوكيل شو بيطلب من رنجات. اما السياره الحاليه او اليوم اللي معنا هي برنجات اللوي ويلز بمقاس 18. نيجي على كمان في عندك بيرفورمانس بادج هون لتعطيها طابع رياضي. في عندك المرايا الجانبيه في عليها LED لايتس كمان لتسهيل
القيادة. في عندك كمان مسكات الأبواب في عليها كروم تاتش، طبعا هي كيلس انتري يعني بتفتح الباب من دون مفتاح. طبعا كمان بنشوف الكروم اللي هو حول الشبابيك بيعطيها طابع رياضي وطابع أنيق للسيارة. كمان إذا بتلاحظوا الديزاين تبع السيارة هو ديزاين كتير انسيابي. إذا بنشوف السيارة من الجنب مباشرة أو من السايد فيو بنلاقي إنه السيارة هي تعتبر أو الديزاين تبعها ممزوج ما بين السيدان وما بين سيارات الهاتشباك اللي هي طبعا في كاتيجوري يسمى بالجي تي. طبعا هي سيارة منا جي تي، هي سيارة كومباكت سيدان مثل ما قلنا قبل، بس اللي عم نقوله انه هن شركة ام جي ليزيدوا الانسيابية بالسيارة وليعطوها طابع رياضي كمان ومميز وحلو جذاب، قرروا انه يعملوا هذا الديزاين. من الاسفل كمان بننهي باسفل السيارة بتلاقي في عندك خط كروم من ما بين العجلتين او ما بين او على طول الابواب. إذا بنلاحظ على قاعدة العجلات تبع السيارة بنلاقي إنه قاعدة العجلات مقارنة لمنافسيها هي الأكبر، ويمكن بعتقد هذا السبب اللي خلى ام جي تأكد وتصرح إنه هي أكبر من منافسيها وخصوصا المكسورة الخلفية. ابقوا معنا لنفرجيكم على تفاصيل السيارة من الخلف. نجي للخلف بنلاقي انه السيارة ديزاينها جدا حلو، طبعا بتشبه بعض السيارات الأوروبية. عندك اللمبات الخلفية طبعا LED، عندك الكروم ستريب اللي موجود هون، البادج تبع ام جي 6. طبعا هذه بادج التوربو، هي منا 2.0 بس هذه علامة مميزة عند ام جي 6 لهي السيارة. عندك الحساسات الخلفية كمان، واذا بنلاحظ في عنا باسفل او بوسط البمبر الخلفي في عنا فتحات هون موجود عليها عاكس الاضاءة، هذا للسيفتي اكثر. من الاسفل بنلاقي في عنا اير ديفيوزر، هذا بيعطيها طابع رياضي وبيعطيها ثبات اكثر مع داون فورس من الخلف. طبعا في عندك فتحات الاكزوست اللي مكونة من الكروم تعطيها نوع من الأناقة وكمان الشكل الرياضي. نجي كمان للشنطة الخلفية اللي هي بتفتح بواسطة زر كهربائي، وكمان إذا بنشوف هون في عنا الكاميرا الخلفية. الشنطة تفتح بشكل جدا سهل وبيعطيك مساحة لتحميل الأغراض بشكل كمان واسع. طبعا حمولة الشنطة الخلفية توصل إلى 424 لتر تقريبا، بالإضافة إلى أنك فيك تقدم المقاعد الخلفية، وهذا بيعطيك كمان مساحة وحجم حمولة أكبر. من بعد ما انتهينا من الخلف وفرجيناكم على مواصفات السيارة من الخارج، خلينا ننتقل هلأ لنفرجيكم المحرك ونحكي شوي عنه. محرك السيارة مكون من 4 سلندر 1.5 لتر توربو تشارج، بيولد 169 هورس باور و250 نيوتن متر من العزم اللي هو التورك. من بعد ما حكينا عن مواصفات السيارة الخارجية، خليكم معنا لنشوف مواصفاتها من الداخل. طبعا أول ميزة بنطلع فيها لما نفوت على السيارة هو تشغيل السيارة. تشغيل السيارة هو بواسطة زر إلكتروني. هاي السيارة من الداخل طبعا بنبلش عنا بالستيرينج، طبعا هو دي شيب اللي بيعطي طابع رياضي للسيارة، مغطى بالجلد. طبعا في الستيتشنج اللي موجود فيه على لون الجلد تبع السيتات. من هون في عندك جلد مختلف عن الجلد اللي فوق ليعطي جريب اكثر في حال تعرق الايدين عند القيادة. الستيرينج ويل او المقود مؤلف من عدة ازرار، من اهمها التحكم بالصوت والراديو. عندك التحكم بالانفورميشن تبع السيارة من
الداخل تبع السيتنج كمان تبع مواصف او اختيارات السيارة. كمان في عنا هون من الخلف الجير شيفت البلس ماينس اللي كمان بيساعد وبيهون على السائق القيادي وبيعطيك كمان طابع رياضي اكثر. الشيء اللي لفت لي نظري كمان بعدادات السيارة انه جايين بشكل فيرتيكال، يعني اذا بتطلع بالعداد بتلاقي من 0 ل 240 مثلا جايين بشكل فيرتيكال، وهذا بيعطيك اريحية اكثر عند القيادة وبيعطيك كمان يعني تسهيل القيادة بقلب السيارة. وكمان نرجع بنقول انه كمان بيعطي طابع رياضي لانه معظم السيارات الرياضية بتكون بهذا الشكل. كمان في عنا خلف المقود المثبت السرعة اللي هو الكروز كنترول، وهذا كمان موجود بخلف المقود. الشيء الحلو من الداخل بتصميم السيارة انه اعتمدت ام جي نوعين من التكييف الهواء او فتحات تكييف الهواء، اللي بتلاقي في عندك فتحات دائرية وفتحات مستطيلة. طبعا كمان اللي موجود بهذا الاديشن التروفي الام جي 6 تروفي موجود عندنا تريمز من الكربون فايبر، بس هو منه كربون فايبر حقيقي، بس مجرد ديزاين. موجود على الداشبورد من فوق، موجود على الكونسول ميد كونسول هون حوالي الجير بوكس. هذا بس لحتى يعطيك لوك رياضي لا اكثر ولا اقل. طبعا في عندنا الستitching اللي موجود على الجير بوكس مؤلف من 7 سرعات دبل كلاتش، وهون ام جي اعتمدت الدبل كلاتش بهاي السيارة يمكن لانه الانجن 1.5 لتر، فهن عم بيحاولوا يستغلوا اكثر نسبة او يقدروا ياخذوا اكبر نسبة من التورك، وهذا كمان بنشوفه عند القيادة وهلا حنحكي عنه. بتلاقي السيارة كتير نشطة عند القيادة، فهون كانت خطوة ذكية جدا من ام جي انه حطوا انجن 1.5 لتر لحتى يوفروا الوقود، بس بالوقت ذاته عطوك تورك عالي وعطوك دبل كلاتش كاوتبوت ريشيو ممتاز جدا. بنيجي بنطلع هون كمان في عنا ازرار مش موجودة بعد الدول الثانية. في عنا زر التراكشن كنترول تبع السيارة اللي بيتحكم اللي هي دفع امامي اكيد. في عنا الاوتو بريك او الكتريكال باركينج بريك سويتش من هون. في عنا الاوتو هولد بريك، هذا اللي بنستخدمه خلال الزحمة او خلال عجقات السير لحتى ما نضل اجرنا على البريك، وهذا بيعطي راحة اكثر خلال القيادة. طبعا في عدة اماكن للتخزين بالسيارة، كاب هولدرز عند البيبان، كاب هولدرز عند الكونسول، كاب هولدرز بالخلف. كمان بدنا نشير على موضوع الكروم اللي موجود عند البيبان عند فتحات الابواب، والالمنيوم كمان مات مع لمسات الكربون فايبر مثل ما حكينا اللي هي التريم. السيارة فيها فتحة سقف بتفتح بثلاث جهات الى الخلف طبعا بشكل كلي والتسكير، وبتفتح عنا كمان الى الاعلى في حال بدك بس مجرد التهوئة وبدك فريش اير بقلب السيارة. في عندك مكان لتخزين الجلاسز اللي هن السان جلاسز عشان ما تتلبك فيهم وتحطهم وين ما كان ويخربوا او ينكسروا. عندنا العلبة اللي بالنص للتخزين كمان ممتدة على الاي سي على مكيف السيارة، وهذا بيخلي اذا عندك مشروبات بدك تخليها باردة فيك تحافظ على برودتها الى حد ما. طبعا الشاشة الكبيرة بام جي اللي هي عم تعتمدها على كل سياراتها، وهون كمان بالام جي 6 موجود شاشة جدا ضخمة على التاتش طبعا تشتغل. من اهم مميزاتها انه في عنا الابل كار بلاي اللي موجود بقلب السيارة، فيك تعمل كونكشن للتليفون تبعك عليه، سهلة الاستعمال جدا. تحت الشاشة في عنا أزرار المكيف وهي جدا بسيطة وسهلة التحكم، تعطيك عدة خيارات
الحلو بالسيارة من الداخل طبعا منا معقد كتير، جدا بسيطة، جدا سهلة. ممكن أي حدا يستخدمها، بتناسب كل الأعمار وبتناسب كل الفئات من العالم. ممكن تكون سيارة لصبية أو لشاب أو حتى لمتوسط العمر إذا اكزيكتيف. فيك تستعملها بشكل يومي. هلا بنحكي أكثر عن تفاصيل الاستخدام عند القيادة. طبعا نجي للخلف، وبدنا نحكي عن أهم ميزة اللي ام جي فخورة بهاي السيارة، اللي هي بتعتبر انه بتنافس او بتتغلب على منافسيها. المساحة الخلفية تبع السيارة مثل ما نكون شايفين، يعني في عنا مساحة جدا واسعة. انا ما كنت متوقع هالقد، بس صدقا يعني رغم انا يعني طولي العادي، بس اذا بتطلع انه في مساحة جدا بعيدة بين الكرسي الامامي والشخص اللي قاعد بالخلف. في عندنا كمان التكييف الخلفي موصول الى الخلف، وهذا كمان بيعطي ميزة حلوة. في عندنا كمان الكربون فايبر ممتد لورا مع السماعات الخلفية بتتمتع فيها السيارة. في تجويفة هون كمان لتعطي مور هيدروم للسيارة. السيارة طبعا في عندك ايرباج من الامام، وعندنا ايرباج من السايد على السيتات، وفي عندنا ايرباج كمان على الكيرتن ايرباج اللي هي موجودة على البي كولوم هون. هلا بنحكي بعدين عن مواصفات الاي كولوم والبي كولوم والسي كولوم. السيارة بتتمتع بجلد اصطناعي مع ستيتشز موجودة بكل السيتات. في عندك ستيتشز باللون، طبعا هذا تو تون كلر اللي هو الاحمر والاسود. في منهم بيجوا بس اسود، وفي سيارات ممكن تطلبها كمان بيج، حسب الوكيل شو بيوفر لك. طبعا هلا نحن عم نقوم بتجربة قيادة الام جي 6. مثل ما حكينا الجير بوكس في عنده تو مود، اللي هو النورمال مود تمشي السيارة بشكل طبيعي، وفي السبورت مود. سبورت مود طبعا كمان بينتقل الجير بوكس لشكل مانيوال او تيبترونيك. بيتكون من 7 سرعات، ومثل ما حكينا قبل انه بيتكون من دبل كلاتش. طبعا ام جي عملوا هذا او هاي التقنية، اعتمدوا هاي التقنية ب الجير بوكس، انه حطوا دبل كلاتش بقلب الجير بوكس لحتى يستغلوا اكثر نسبة من التورك. هذا بيزيد العزم او بيزيد التورك بتسارع السيارة، وعند الطرقات اللي هي بدها سبيد اكثر او حتى بدها عزم اكثر. من ناحية مصروف البنزين، هاي السيارة الام جي 6 جدا ممتازة بصرفيتها للوقود، حيث انه بتصرف بال100 كيلومتر 5.8 او 5.8 لتر. يعني تخيل اقل من 6 لتر، اقل من 6 لتر بتمشيك 100 كيلومتر. فطبعا خزان الوقود هو يحتوي على 50 لتر، بس صرفيتها ممتازة. هذا عم نحكي على الانجن 1.5 لتر توربو تشارج. طبعا في تايبس تانية ببلدان تانية اللي هي اعتمدت الهايبريد كمان، مش موجودة مش متوفرة حاليا بالسوق عنا. لذلك مصروفها جدا ممتاز مقارنة كمان لحجمها ولفئتها. امر تاني كمان نحكي على موضوع السيفتي. السيفتي بقلب السيارة اذا شفتوا في عنا A column B column and C column، هدول اللي انا دائما بحكي عنهم واللي موجودين بشكل كثيف او بشكل كبير. وهذا كمان بيزيد
الأمان والسيفتي بالسيارة في حال حدوث لا سمح الله حوادث جانبية، تحمي الكابن أو المقصورة من الداخل. إضافة إلى مثل ما حكينا قبل عن وجود عدد الإيرباجز من قدام عند السائق والراكب، وفي عندك الكيرتن إيرباجز، وفي عندك السايد إيرباجز كمان اللي موجودين بقلب السيتس. فمن ناحية السيفتي يعني السيارة تتمتع بمواصفات سيفتي جيدة جدا. بالإضافة إلى ثبات السيارة، بما أنه مثل ما حكينا قبل الويل بيس تبعها طويل، وحتى التراك اللي هو التراك ويل كمان كبير، هذا بيعطيها ثبات أكثر للسيارة على الطرقات وخصوصا عند المنعطفات. طبعا ننصحكم تجربوا السيارة بنفسكم عند أقرب وكيل لديكم. سيارة بشكل عام قلنا جيدة جدا. طبعا كمان بدنا نحكي على موضوع عزل الصوت نسبيا جيد جدا. طبعا على السرعات العالية بيختلف، بس انه بالمبدأ مثل ما حكينا قبل بسبب ديزاين السيارة، تصميم السيارة اللي هو كتير انسيابي، هذا بيخلي او بحد بعدد كبير او بكمية كبيرة من صوت الهواء الخارجي. هاي كانت حلقتنا لليوم عن الام جي 6. بتمنى تكون نالت اعجابكم. نتشرف دائما بمتابعتكم لنا، يعني بنتمنى دائما انه تتابعونا، وما تنسوا تعملوا لنا سبسكرايب على اليوتيوب شانل تبعنا لتست درايفز جايين ان شاء الله. شكرا كتير لكم، شكرا لحضوركم هاي الحلقة، ونلتقي عما قريب ان شاء الله.